سلام تنهبلنا زخبركم تخطاتلتي أكسموين ميديا كمي تسأنهم لتاو زينا نافلي ملو عبيت نبتاتك نسمعكم وسانا لعلو كور راي تقبل كونيلم برزيدنت جيزاو محدارة تقراي لتنار جنرال تادس وردم عب لعلي جزات تقراي سرعتاوي ناي ديموغرافي لو تيقبر كمزلو تفليتم عب كرن أفريكا زمعولو زلو تصمدوتات ناب كوينات كيمرحو تساقيوم نتي عبال علي إثيوبياويان سدتنياتات زفتام زلو ناي موت فردي بولطف كسرز سب مزي سعود عرب تصويعم زرزرو يسعب وسانا لعلو كور راي تقبل كونيلم برزيدنت جيزاو محدارة تقراي لتنار جنرال تادس وردم برزيدنت جيزاو محدارة تقراي لتنار جنرال تادس ورده 15 طري 2017 عام تمرت عبالات حيلتات تقراي لعلي كور نوسانا قباية زكايد حوحات ندق فيلم نزوسن ووسانا كم زي تقبلوه قاليتهم لتنار جنرال تادس ورده بزعباتي بالعلي كور استوسد سقومتي نعمتات زلوا مرقتي كي تفلت أدحر مصنح مسيرويت ميديا أبزنا برام قال محتات اتوسانا كم زي دقفوه عرقاقي تمرلوم اتو معزازي سراويت نسو مززوهم حيلتات نزوسن ووسانا زي مقبال ويون كمو زباله وسانه اينبر كلن مبال عرسه مهدام ويون بلص بوليتيكاي زبلو مغلصታት ካብ ዝተፈላልዩ ፖለቲካዊ ተንተንቲ زغربو وقصيتات اتوم بريزيدنت كونينا ملوم بسنكت وسانه غوباي زغبره حوحاتن وسانه لعلي كورن نسوم بمكتلنت زمرحو زنبرو غيزاو منغست تግራይ ድሕር مفراسوم بقرباينت حوحات نسوم نبريزيدنتነት استحاريلو منغدي ናይ ተጌታቸው ረዳ አሊኻ ስልጣን ነመሓዝ ውሽጣው ሰረሒት መንባሩ ዘርፍ ፍጻመ ምዃኑውን ከይተገመተ ዝጸንሐ حق ገይሩወሎ حد عامتن لعليون أبا سلطان زغطسلو ليتنال جنرال تادس وردم بسنكي بحتاي وسانة فيدرال منغست من نوح عدما سلطان أبا وشت حوحات وشت أو هوكت فاتيرو مليسوم اتي زي كونع بوليتيك حوحات ناتون بريزيدنت كابا سلطان نمقلاي وسينا اللوم أبزهمت أبا منغو حوحاتن فيدرال منغستن زنبر أفلالاي كغفح كم زغبروم بزوحات أبز قلصلو زلو اوان بريزيدنت جيزاو محدارة تقراي كابا بيت صحفتي ايوات انزبالو لان دبدما زدلو تسيت كم زي يمص النات زربايوم نسوم نبره بريزيدنت ايتاጌታቸው ረዳ ካብ ስልጣን ዝተአለይሉ አገባብን ውሳነ ልዕሊ ኮረን አይፈለጥኩን ዝበልዎ መንገዲ ክቡር ፕሬዝዳንት ንስኹም ዝተሸምኩሙሉ መንገዲ አይፈለጥናን ዝብል ኢድ ሸናሒት ጸናሒት ካብ ሕውሓት እናቀረበሎም እኳ እንተኾነ ኢድ ከም ዘይህብዮም ዝተዛረቦም ነዚ ንሶም ከቀጽሉ የዝበልዎ ፕሬዝዳንትነት 11 ሚያዝያ 2018 ዓ.ም ማእከላይ ኮሚቴ ሕውሓትን ሰራዊት ትግራይ ብዝወሰኑ ውሳነ መሰረት ቅድሚ ጽንተታዊ ኩናት ዝነበረ መንግስትን ቤት ምኽርን ክንመለ ሲና ዝብል ውሳነ ንጀነራል ታደሰ ቦታ ዘይህብ ውሳነ ምዃኑ ተረጋጊጹ أب لعلي جزءات التجراي سرعتاوي ناي ديموغرافي لوت يجبر كم زلوا تفليتم دحري الفنتاوي ورار لالاو جزءات مريت تجراي جوبيتهم زحزو حيلتات استفلالي سرعتاوي ناي ديموغرافي لوتي كجبرو أب مسرح كم زركبو زفلت كوينم إثيوبيا ستاتستيكس إيجنسي متجبري أبليكيشن نقطرة سبيل سربانتيلو أب زدالو حدش تكنولوجي نورداتات تسلمتي ناب سامين غوندر أكاليلو كم زلوا نمفلات تخايلو إثيوبيا ستاتستيكس جلجالوت أب ناي متجبري أبليكيشن زملام زعبا مرداتا قطرة حزب زملكت مولو بمولو تسلمتي ناب زوبا سامين غوندر أمارا كلليلو بمولو ديموغرافي كيرو ناب سرح وفيرو كمزالو ترقاقيتهم أبز سرح زساتفو زلو والكسابات دمام أب هزباوي تكالات تكنيكن مويان تيبيتي دينن مكتل دينن تسلمتي مخانم تنتيروم ديموغرافي هزبن عدنا تقراين مغيار أب غوندر 15 معالتي سلطينهم ناب سرح استوافرو موياتنياتات نزن متكبار مولو مدلاو مقبارهم ترقاقيتلهم قدميلو كاب كتما حموران ناب أمحارا كلل زتزرقح مسمر ترقام كيد ممهار مستمهار بقانقو أمحارنيا بمقنيات أكاراخاري بوتاتات حموشتناي مرز أكللات سرعتاوي ناي ديموغرافي لوتي كاب جزءات مريت تقراي ناب كلل أمحارا ككاللو بمنقست استدقفة صعرتات الناتقابر ممتوم زفرلتيوم إمباسي مانغست يونايتد كينغدم أب سلام زتكورم زتكلو تحساسيبهم إمباسي مانغست يونايتد كينغدم أب إثيوبيا أب مانغو تقراين مانغست إثيوبيا نزلو وطت بسلام علبات كركبت أويهم أب كلل تقراين زرأي زلو معبالتات بوليتيكا بقربة يكتاتلهم كم زلو زقالت اتي إمباسي تاوعيت سلام كقبر كاب معقف اسم مع بريتوريا وطاي زلو وطرتات كلهم أكالات كوطابهم داق مايكوينات كي اللعال آتنكيهم بتزامادي حبرة أوروبا نوعلي بريتوريا
بريتوريا ناب حدغا زأتو تصابو دو يبل كبل تصوعم برت أوروبا أب كلل تግራይ بزلو كنتات سخفتو انتقلت نوعلي بريتوريا ناب حدغا زأتو تصابو دو يبل كبل اتحساسيبم نمفراس وعلي بريتوريا مخنيات زخونو تكبارات بوغن تدرادرتي أكالات فيدرال منغستي إثيوبيان حوحاتن ناترأيو ممصومن أبز أوان تي وعلي كاب مفراس حليفو ناب بوليتيكاوي وطري تسغاغيرم حزبي داغماي كوينات كيلعل عبي سغات فطيرو زلن تخون نتي وعلي زفرمو مدرادرتي تكالاتن أكالاتن حويسوم أب إثيوبيا زمدبروم إمباستاتون شاقولت فطيرلوم كمزلو أفليتوم أب قرن أفريقيا زمعبلو زلو تصمدوتات ناب كوينات كيمرحو تساقيوم دبوب السودان مسحيلتات هصوصوها بيدقف تصمدو مجمارات حبيروم أب قرن أفريقيا لعل 10 هاجرات زي ساتفة بوليتيكاوي متفنان كسعبيو زبل سقات أدي ستاندارد لومي اتخونتات الناتفتسمة زلو يمثل دو السودان مسمرحي حيلي RSF محمد داغالوم أب إثيوبيا ركبات مجمارام تفليتوم وتادراوي عطو حيلي RSF مسمنقست السودان نسلست عامتات أب كوينات حد زلو خوين بنوحو مس سعود عرب ركب مفتار أب إثيوبيا كل البينشانغول جموز كبابي جمروك وتدراوي معسكر رخيبهم زبلو وقصيتات إثيوبيا مس السودان ناب بوليتيكاوي كوروكوس زاتو فتزامه كتصيلو دمام دو السودان كينيا تشادن زساتفلو ركبت امدو أب إثيوبيا مقبارم اتي جنبار كوينات حد السودان كسفح كم زقبرو تقليزهم مرحي دو السودان سالفاكير نايفتنو دراش مرحي محمد داغالوم ناب إثيوبيا بمخاد مس قدماي مينستر إثيوبيا دكتور أبي أحمد من رخابهم تقليتهم إثيوبيا كينيا تشادن دبوب سودانن مس عطوق حيلي RSF تمرت بمفتار أب العلي سودان تግራይን ኤርትራን ዘነጻጸረ ስጉምቲ ክወስዱ ሕብረት ፈጢሮም ከም ዘለው ተረጋጊጹ ኢትዮጵያ ነዚ ውሳነ ዝወሰደት ትግራይ ምስ ሻዕብያን ፋኖን ጽምዶ ፈጢራ ስጋት ስርዓት መንግስት ኢትዮጵያ ያናበለት ድሕር ምጽናሕ ናይ ምፍራስ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ውሳነዩ ክትብል እናወገዘት ዝመጸት ኮይና ሕዚ ንነብሳ ከድሕነን እዩ ዝበለቶ ርክባት ምጅማራ ተረጋጊጹ نتي أبل على إثيوبيان سدتنيات زفتام زلو نايموت فردي بقولتف كسرز سب مزي سعود عرب تاويعهم Human Rights Watch بزحلفة سولس بزوتو صاب مس حشش بستحا حازة جبنات بوحدو سسان حموشن إثيوبيان سدتنيات نايموت فردي توهيبوم أب عزيز الشغل كونتات كم زركبو أفليتوم سب سلطان سعود عرب بعصر سلسة ميازيان كل 10 شمونتن عام تمرت سلسة كالوت إثيوبيان كم زتقاتلون اتصاب يحبر أتوم سلسة إثيوبيان أب كل تግራይ ዝነበረ ኩናት ሕድሕድ ዝሃደሙ ስደተኛታት ምዃኖም ገሊጾም ንህይወቶም ንምድሓንን ስራሕ ንምድላይን ድማ ብገማግም ባሕሪ ዓድና ቢሎም ንየመን ብምቁራጽ ናብ ስዑዲ ዓረብ ከም ዝኣተው ይፍለጥ መሰረት ጸብጻብ Human Rights Watch እቲ ሃገር ንሰለስተ ሰባት ብሞት ድሕር መቕጻዕም ተወሳኺ ቀትለት ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ደው ክብል ጊሮም ኣለው ስዑዲ ዓረብ መሰረታዊ ግቡእ መስርሕ ዘይተኸተሉ ከይድታት ፍርዲ ስዒቦም ዘጎንፃዊ ገበናት ዝፈጸሙ ስደተኛታት ንሞት ምፍራድ ኣብ መሰላቶምን ህይወቶም عميق شللتنت زنصبارقن እዩ ክትብል ኣብ Human Rights Watch ላዕለወይቲ ተመራማሪት መሰላት ስደተኛታት ዝኾነት ናዲያ ሃርድማን ገሊጻ ቀጻሊ መሻርክቲ ስዑድ ዓረብ ብእዋኑ ብህጾጽ ጣልቃ ከኣቱ ይግባእ ኢላ Human Rights Watch ብዛዕባ ጉዳይ ሰለስተ ኣብ ዞባ ኣሲር ኣብ ቤት ማእሰርቲ ካሚሳ ሙሻይት ዝተኣሰሩ ሰባት ኣመልኪቱ ምስ ሰለስተ ሓበሬታ ዘለዎም ምንጭታት ቃለ መሕተት ኣካይዱ መሰረት ቃሎም ب13 ميازيا حلوت بيت مأسرتي سعود عرب نسلست أسرات تصوعم كوسدوم ناب مسرح بيت فردي كم زقدو يوم حبيرموم حلوتي بيت مأسرتي اتوم سلسته سبات كم زتقاتلون نعبالات سدرا بيتم كحبرو كم زلوومن نغيرموم اتوم أسرات كابز تأسرلو وان جميروم زبطحم أكل كم زيلن مسبب سلطان قنصلان إثيوبيا زخونه ركب كم زينبرومن ينقر اتوم قال محتت استغبرلهم سبات ات مسرح فردي حقاو وكلنا وي ترغمتي أب زيبلهم أزيو حاصير ناي غجل كيدي فرد خمز نبره غليصوم بتوسخي أب العليوم زقرب خصي كم زي تناغرهم أب زي تردوم سندات كفرمو كم استجددون بحالفتي صدتا كم زتوقعن يزعربون نلعلي كل تعامت تأثير مكان تصنحو يقباي ناي مقرب عدل جن أي رخابون أب بيت مأسر تزركبو أستاد سوسان حموشتن إثيوبيان دك تبعتهم مسحشش بستأساسرو جبنات نموت استفرد لهم كوينهم مستم بقتلتن كال جبنات زتفردو زيغاتات سعود عربيهم تأثيرهم زلهم سبسب مع قناة زينا كم زحب
ዝሕብርዎም ኣብ ካሚሲ ሙሻይት ልዕሊ 200 ኢትዮጵያውያን ናይ ሞት ፍርዲ ይጽበየለው Human Rights Watch ነዚ ቁጽሪ ከረጋግጽ ኣይከኣለን ስዑድ ዓረብ ንንጉስ ሳልማን ብ23 ጥሪ 2015 ንጉስ ስልጣን ካብ ዝኸውን ልዕሊ 2000 ሰባት ብሞት ቀጺዓላ ሰብ መዚ ስዑድ ዓረብ ነቲ ኣብ ልዕሊ ኢትዮጵያን ስደተኛታት ዝፍጸም ዘሎ ናይ ሞት ፍርዲ ብቁልጡፍ ክስርዙን ኩሎም ጉዳያት ምስ ዓለም ለኸ ሕግታት ብዝስማዕማዕ ኣገባብ ክፍጸሙን ክግንበሙን ጸዊዕሎም መነባብሮኦም ከም መሓይሹ ዝምነዩ በኣማይት ኣሽሓት ዝቁጸሩ ኢትዮጵያውያን ኣብ ስዑድ ዓረብ እናሰርሑ ከም ዝነበሩ ይፍለጥ ጸብጻብ Human Rights Watch ከም ዘመላኸቶም ኣብ ቀረባ እዋን ኣብ ሰሜን ኢትዮጵያ ኣብ ዝካየድ ዘሎ ኣረሜናዊ ዕጥቃዊ ግጭት ሓዊሱ ብዙሓት ካብ ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ዝፍጸም ገበን ምግሃስ ሰብኣዊ መሰላት ዝሃደሙ እዮም ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያን ኣብ ስዑድ ዓረብ ዝርከቡ ወከልቱን ብህጹጽ ምስ መዛኑ ስዑድ ዓረብ ጣልቃ ብምእታው እንተወሓደ ዜጋታቶም ቅልጡፍ ቆንስላዊ ሓገዝ ከም ዝረኽቡ ከረጋግጹ ከም ዝግባእ እታ ተጠባቂ መሰላት ተላብያላ ቅዱሳት መንግስታት ስዑድ ዓረብ ነቲ ናይ ሞት ፍርዲ ክትሰርዞ ወይ እንተወሓደ ምስ ዕጻፋርት ዝተኣሳሰሩ ገበናት ብሞት ከይትፈርድ ጸቕጢ ክግበሩ ከም ዘለዎም እውን እቲ ትካል ጸዊዑ ስዑድ ዓረብ ሞት ፍርዲ ብሰፊሑ ምጥቃማ ምስ መሰረታውን ስርዓታውን ምግሃስ መሰል ተኸሰስቲ ዝጻረርዩ ትብል ላዕለወይቲ ተመራማሪት መሰላት ስደተኛታት ናድያ ሃርድማን እቲ ናይ ሞት ፍርዲ ክውገድ ከም ዘለዎ ድማያ ትማጎት ኣሜሪካ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝነበርዋ ወተሃደራዊ ማእኸላት መጥቃዕቲ በፂሕዎም ምርመራዊ መጽናዕቲ CNN ከም ዘመላኸቶም ዝበዝሑ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝርከቡ ወተሃደራዊ ቦታታት ኣሜሪካ ብኢራን ከም ዝዓነው እቲ ምርመራ ኣቃሊዑ ብመጥቃዕቲ ኢራን ብውሕዱ 16 ወተሃደራዊ ቦታታት ኣሜሪካ ከም ዝተሃሰዩን እዚ ድማ ዝበዝሑ ቦታታት ኣሜሪካ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ከም ዝኾኑን ሓድሽ ምርመራ CNN ነፍሊጡ እቲ ዕንወት ልዑል ዋጋ ዘለዎም ወተሃደራዊ ዕላማታት ዘጠቓለለ ምዃኑ ተሓቢሩ ኣሜሪካ ምስ እስራኤል ብምሽራኽ ንስራሕቲ ኒውክለራዊ ሓይሊ ኢራን ንምቁጽጻር ዘካየደቶ ርሕቀት ዓብይ ክሳራታት ይገጥማ ከም ዘሎ እንትፍለጥ ኢራን ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኣሜሪካ ዝፈተነት ሃገር ከም ዝገበራ ድማ እዚ መረዳእታ ይረጋገጽ ካብዚ መጥቃዕቲ ወተሃደራዊ ማእኸላት ወጻኢ ኣሜሪካ ንኩናት ኢራን ኣብ ሓጺር መዓልቲ ንምቁጽጻር ጀመረቶ ስርሒት ብመዓልቲ $2 ቢልዮን ወተሃደራዊ ወጻእታት ከም ዝሓታ ተረጋጊጹ ካብ ኣክሱማውያን ሚድያ ዕለታዊ ዜናታትና ክትከታተልዎም ጽናሕኩም ይመስሉ ነይሮም ንምክትታልኩም መስጊና ሰላም